مليت يا ربي، هم تعتبر عيشه هاي. لا عندي شغله، لا احد يقبل يشغلني، وزوجتي ماتت وعافت برقبتها هاي الطفلة. لا اقدر اطلع اشتغل واعوفها وحدها، اخاف عليها، ولا احد يقبل يساعدني. شو وقت تفرج يا ربي؟ بابا بردانه كلش. والله يا حبيبتي ما عندي فلوس اشتري صوبه، تدرين بوضعيتي، تدرين ما عندي شغل، بس الله يفرجها واشتغل اجيب لي الصوبه. هاي قمصلتي وتغطي بيها لحد ما الله يفرجها. بابا وانت شلون بالبردان؟ لا حبيبتي الجو مو كلش بارد، وانا كبير واتحمل، لا تخافين علي، دفنتي ولا تفكرين بشي. بابا شلون ما اخاف عليك؟ اذا صار بيك شي منو يبقى لي؟ لازم اطلع القى لي شغله، ما ابقى هيك. هسه شنو ذنب هاي المسكينة معذبها وياي؟ بابا رايح. بابا رايح ادور لي شغله. بابا ما عندك ربع، اريد اشتري شبس، صار لي قد ما ماكله شبس. خطيه بابا الواد ما طالبه منه ربع. صارت الدنيا الليل ولهسه ما لقيت لي شغله، ونرجوسه خطيه وحده، خلينا نشوف هالاسواق بلكي تحتاج لهم عامل. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما تحتاجين عامل حبيبي؟ لا حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. قصة بلف. ماني بلف حبيبي. ليش سعدون مو سوى 10 بلف؟ ابلغ سعدون عليكم هسه؟ ماني بلف حبيبي، محتاج شيء انت قول. اي والله اخوي محتاج شغله، ما محتاجين عامل؟ لا والله ما محتاجين هسه، انا اعتذر اسف. قتلني البرد وصارت الدنيا الليل، هلا شوف هذا ابو الازياء اخر واحد، لان رجوسه وحده واخاف يصير عليه شيء، واكيد هسه جوعانة، بس حتى لو جوعانة منين اجيب لها فلوس اذا ما عندي شغله؟ خل اشوف هذا بلكت الله يشغلني. حضرت لي القوط الماركة قلت لك عليهن؟ حضرتها. السلام عليكم. ايش كم قاط جبت لي؟ 48 بدله. حلو عاشت ايدك. بس تكون الوان مميزة يعني اريد. خامايه درجه اولى وقطن 100% جبت لك اياهن. اقول لك صدق بالمناسبة ما صار عندك طفل؟ اوف هيشت علي المواجع، ما خليت مستشفى ما رحت له، ما خليت دكتور ما رحت له، ذبيت ملايين ومستعد اذب بعد ملايين. حتى للخارج سافرت وماكو، هذا اختبار من رب العالمين، الحمد لله والشكر. عجيبة هاي الدنيا، لا اللي عنده مرتاح ولا اللي ما عنده مرتاح. شلون هسه راح تظل بدون اطفال؟ لا شلون اظل بدون طفل؟ راح اتبنى له طفل، هم اكسب به اجر وثواب وهم اشعر بحنان الاب. ومنين راح تجيب الطفل؟ هي هاي اللي محيرتني، استعدت 100 مليون انا مو احصل له طفل. سبحان الله، الله هذا مطي فلوس ومليارات وحارمه من نعمة الأطفال، وأنا عندي طفلة تسوى الدنيا وما بيها، وما أقدر أشتري لها بربع شبس. تفضل أخوي ايش رايد؟ أخوي رايد لي شغلة أشتغلها فدوى لقلبك، لأن عندي طفلة والله العظيم بالبيت وما عندي حتى مصرف إلها، وش شغلنا شغلنا حتى لو أكنس أمسح لك جام كل شي كان، بس شغلني. لا أخوي ما محتاج أي عامل، أشكرك. يعني تقل افرح وتصيح الناس كلها افرح، وادور ما لقيت الفرح حتى افرح، يعني من الصبح لين هسه طالع ادور لي على شغله وماكو، وراح ارجع نرجوس درهم ما بجيبي، شو اقول لها ما اعرف، الا روح الله كريم بلكت الله يفرجها. اكيد هسه نرجوسه ميته من الجوع، والله لو عندي بس 1000 دينار كان اخذت لها لفه كباب هسه فرحتها بيه. ايش بيك بنيتي شو ترجفين؟ بابا حرارتي كلش صعدت وجسمي كله يوجعني. بي ولا بيك بنيتي؟ لا اسم الله عليك بابا لا تقول هيك. شنو هاي حرارتك؟ خل اقوم اجيب لك كمادات وجهي. يا ربي سد باب المعروف وما بقى بس بابك، وين انطي وجهي؟ لا عندي شغله، لا احد يساعدني، وين اروح؟ من فوق هذا دق المصايب على راسي. يا رب انت ثقتي في كل كرب ورجائي في كل شده، وانت لي في كل هم نزل بي ثقة وعده، ربي لا تقطع بي. بابا اسفه زيدت همك. لا تقولين هيك حبيبتي، ايش عندي غيرك؟ لا بابا احس روحي مو زينة. وش بابا لا تخوفين عليك، خل اروح اجيب لك علاج بلكي تصيرين زينة، لا تخافين ان شاء الله هسه بس تشربين علاج وتصيرين زينة حبيبتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اخويا جايك بطلب انساني، عندي طفله مريضه ومحتاج لها علاج، والله العظيم حالتها كلش مو زينة وما عندي فلوس اشتري لها علاج، يا ريت تساعدني. بطلعوا هاي سوالفكم المزاده، يلا طلع لنا شغله جديدة، هسه بس اعطيك علاج تروح تبيعه، يلا اطلع برا روح. ليش تظلم بختك؟ والله محتاج، والله بنتي مريضه. على العموم تلقاها يم رب العالمين، في امان الله. ها بابا جيت اخذت القمصله وياك، بعد عليك. يلا بنيتي بقت على القمصله. والله لو ما انت اتمنى اموت واخلص من هالدنيا هاي. بابا انا مو زينة، كل جبت لي علاج. لا والله حبيبتي ما حصلت، ذبيت ماي وجه لهذا المضمد، قلت له بنتي مريضه كلش بلكت تساعدني، عبالي يساعدني، اشو طردني من المحل ماله، بعد ماكو انسانيه بهاي الدنيا. والحل بابا انا كلش مريضه. والله ما ادري شنو الحل. مستعد اعطي 100 مليون على مود احصل لطفل. ما قدامي بس هذا الحل، خل اروح له احسن ما اخسرها. السلام عليكم. السلام اخوي، هلا ومرحبا. قبل فترة اكو واحد يمك قاعد هنا يريد يتبنى طفل، رايد رقمه. شو تسوي بيه؟ لقيت له طفل. نرجوسة حبيبتي. ها بابا. قومي حبيبتي وياي، قومي. وين تاخذني بابا؟ ما اقدر امشي. راح اخذك المكان ترتاحين من هذا الضيم اللي انت بيه. بابا كنت كل بارد اخذ القمصله. لا حبيبتي زين تجوزين. بابا وين ماخذني؟ بابا راح اخذك المكان ترتاحين بيه، ومن تكبرين وتوعين على الدنيا تعرفين انا ليش هيك سويت وتعذريني. الله بابا ايش قد حلو هذا البيت، كل يجي يوم وتصير عندنا مثلي. لو اشتغل 100 سنة ما اجيب مثله، احنا مكتوب علينا الفقر والعوز. اعتقد قراري هذا احسن قرار اتخذته بحياتي كلها، حتى تعيشين مرتاحة بقية حياتك، احسن من ما تتعذبين وياي. بيك بابا شو صافن؟ لا بنيتي ماكو شيء. شلونك؟ هاي الطفلة؟ ما شاء الله كلش حلوة. بابا شو يقصد هاي الطفلة؟ بابا ما اعرف شلون افاتحك بالموضوع، قلبي جاي ينفطر والله. بس اني راح اخليك تعيشين بهذا البيت، وراح اجي كل فترة اجي اشوفك. اتمنى منك ما تفهميني غلط، وتفهمين هذا اللي سويته كله لسعادتك ولمصلحتك. انت بنتي الوحيدة وما قدرت اوفر لك هالقد من وسائل الراحة. ان شاء الله هنا راح ترتاحين وتلعبين، وعمو راح يوفر لك كل شيء. اتمنى ما تزعلين مني. حبيبي هاي الفلوس اللي اتفقنا عليها، وان شاء الله بنتك خليها بعيوني. الفلوس خليها نرجوسه، انا ما محتاج فلوس، محتاج راحة بنتي وسعادتها. اللي اريده منك بس تدير بالك عليها، لان هاي قطعة من قلبي وطيتك اياها، فدير بالك عليها فدوى قلبك. شنو بابا بعتني؟ بابا لا تفهميني غلط، والله ما بعتك، انا كل هذا لمصلحتي اللي سويته. انا اريدك تعيشين احسن حياة، حياة كريمة، اريدك تتونسين بحياتك، تلعبين. هسه انا شو موفر لك؟ انا اروح هسه. لا بابا لا تروح، لا تعوفني. بابا لا تعوفني والله احبك بابا. بابا لا تبكين حبيبتي، سويت هذا كله على مودك، لان ذنبنا الوحيد انولدنا بهذا البلد فقره، واللي ينولد بهذا البلد فقير راح يكون امام خيارين، لو يموت بسبب فساد السياسيين، لو يموت من الجوع. عندما تباع الإنسانية ويكذبون باسم الدين وتخان الأوطان، الفقراء وحدهم من يدفعون الثمن.